نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية. أخوكم في الله عاطف جوهري. درسنا اليوم تطبيقات حول الأضداد. ما تعلمنا حول الأضداد بالأمس في الدرس الماضي، مثلا هناك تعلمنا كثيرا من الأضداد، مثلا فوق، تحت، شمال، جنوب، سري، بطيء. اليوم سنطبق هذه الأضداد في الأساليب العربية. مثلا حسبت سرابيلك قصيرة وإذ بها طويلة. حسبت بمعنى ظننت، حسب يحسب حسبانا، أي ظننت سرابيلك. سرابيل جمع السربال، يعني ظننت سرابيلك، حسبت سرابيلك، يعني فكرت سرابيلك قصيرة. قصير یعنی صغیر. وَإِذْ بِهَا طَوِيلَةٌ، میں نے سمجھا کہ آپ کی شلوار چھوٹی ہے، وہ جو ہے یعنی لمبی تھی. راجع الدرس مع الطالب الذكي للغبي. راجع يراجع مراجعة، يعني معنى يعني أعاد الدرس، يعني اقرأ الدرس للحفظ. راجع الدرس سبق دراو مع الطالب الذكي للغبي. الذكي بمعنى فطن، يعني فطين، وكذلك الغبي بليد. فليكن دولابك مرتبا ولا تدعه مبعثرا. هذا ليكن، يعني فليكن. دولاب جمع دواليب بمعنى خزانة الثياب. الخزانة التي توضع فيها الثياب يقال له دولاب. صندوق، صندوق خشبية، یعنی توضع فيها الثياب، یعنی تمہاری الماری مرتب ہونی چاہیے، اس کو بکھری ہوئی مت چھوڑ دو. أنت نحيف فلماذا تؤكل السمين. أنت نحيف، نحيف بمعنى قليل اللحم والشحم. فلماذا تؤكل السمين، یعنی فلماذا تطعم السمين. خود پتلے ہو، موٹے کو کیوں کھلا رہے ہو. هل الماء في الصنابير بارد أم ساخن. الماء صنابير جمع صنبور فمعنى نلکا. هل الماء في الصنابير بارد أم ساخن. المسلم شجاع أما الكافر فجبان. مسلمان بہادر ہے اور کافر جو ہے وہ ڈرپوک ہے. كان الصف وسخا وبعدما كنس أصبح نظيفا. كان الصف قبل ذلك وسخ وبعدما كنس، هذا كنس يكنس جھاڑو دینا. بعدما كنس أصبح الصف نظيفا. لا تصارع هذا فهو قوي جدا وأنت ضعيف. صارع يصارع مصارعة من عارض. لا تعارك، اس سے مقابلہ نہیں کرو، اس سے کشتی مت لڑو. وهو قوي جدا وأنت ضعيف. قلت لي إن سعر الملف رخيص فعندما سألت فإذا هو غال جدا. قلت لي إن سعر الملف رخيص. سعر بمعنى قیمہ، قیمت الملف. ملف فائل، یعنی تم نے مجھے کہا کہ فائل کی قیمت جو ہے وہ سستی ہے. فعندما سألت فإذا هو غال جدا، جب میں نے پوچھا تو بہت مہنگی تھی. ابتعد عن المناظر القبيحة واقترب من الجميلة. هذا من الابتعاد، يعني بعد نفسك، أبعد نفسك عن المناظر القبيحة واقترب من الجميلة. الحقيبتك كبيرة أم صغيرة. حقیبہ بمعنی محفظہ، کیا تمہارا بیگ چھوٹا ہے یا بڑا ہے. الارنب سریع اما السلحفاة فهي بطيئة. ارنب جمع ارانب، سلحفاة جمع سلاحف بمعنى کچھوا. ارنب یعنی خرگوش تیز ہے اور کچھوا سست ہے. سریع بطیء. هذا الطعام كثير بالنسبة لك اما بالنسبة لي فهو قليل. یہ طعام، یہ کھانا آپ کے لیے زیادہ ہے، میرے لیے کم ہے. یعنی هذا الدرس كثير بالنسبة لك. هذا الماء كثير بالنسبة لك اما بالنسبة لي فهو قليل. اس طرح کے جملے سے کئی جملہ بنانا سیکھیں. كنت أظن أن الخزان مملوء وإذا به فارغ.
میں سمجھ رہا تھا کہ الماری جو ہے وہ بھری ہے، وہ تو خالی تھی، یعنی ٹینکی بھری ہوئی ہے. وَإِذَا بِهِ فَارِغٌ یا اخی طلبت منک ماء باردا فلم جئتنی بماء ساخن، میں نے آپ سے ٹھنڈا پانی مانگا، آپ گرم پانی کیوں لائیں؟ كنت اظن ان الخزان ممتلئ واذا به فارغ، نفس المعنى، كنت اظن ان الخزان مملوء. عفوا يا استاذ، الاسئلة صعبة جدا فنرجو ان تعطينا اسئلة سهلة. اسئلة صعبة جدا، مشکل جدا، فنرجو ان تعطينا اسئلة سهلة، آپ سے امید ہے کہ آپ آسان سوال دے دیں. الصف مظلم فاوقد المصباح ليصبح منورا. الصف مظلم یعنی قلیل النور، اوقد المصباح یعنی لائٹ آن کرو تاکہ روشن ہو جائے. صفنا واسع اما صفهم فضيق. نظم اعمالك، اپنے اعمال کو مرتب کرو. ولا تشتتها، ان کو بکھرے ہوئے